نروح بقى محافظات القناة الإسماعيلية وتحديدا قطر الإسماعيلية السويس. هل فعلا القطار ممكن يعود إلى الخلف؟ طول عمري أسمع أنه هو بيمضي قدما إلى الأمام. تقرير لميس سلامة. في انتظار كارثة جديدة انتبه من فضلك، القطار يرجع إلى الخلف. تلك الجملة التحذيرية التي ارتبطت بالسيارات أصبحت الآن تنبيها لكل المسؤولين في هيئة السكة الحديد، فقد شهد خط الإسماعيلية السويس وتحديدا قرية الضبعية هبوط أرضي في خط السكة الحديد منذ عدة أشهر، وبسببه لا يستطيع القطار أن يمشي في اتجاهه الصحيح، فيرجع إلى الخلف ويمشي في الاتجاه المعاكس لمسافة معينة لتفادي منطقة الهبوط. في سكة هنا هوت المفروض السرعة العادية بتاعتها 70 كيلو، حصل انهيار في الجسر بتاع السكة الحديد. لغاية دلوقتي بقى لنا سنة السكة الحديد ما اتحركتش وعملت فيه أي حاجة. الجسر دوت قايل للسقوط، أي قطر يعدي عليه ممكن يقع. لغوا السكة اللي المفروض بالقطارات بتمشي عليها، أصبح السكة ديت سكة واحدة دلوقتي، بدل ما هم سكتين، قطر رايح وقطر جاي بقوا سكة واحدة. في هبوط جامد، فجم قال لك هنعمل شغل مناورة وترجعوا القطر لورا وتمشوا القطر على المخالف. في مشكلة كبيرة بالنسبة القطر على يمشي على السليم ويطلع تاني على المخالف ويستعد ويمشي على المخالف. في مشكلة بالنسبة للمزلقان، مشكلة بالنسبة لنا. القطر بيعدي للأمام ويرجع للخلف بظهره في منحنيات. لو القطر ده عدى السكة الحديد على الطريق المعاكس أو الطريق اللي هو فيه نسبة الهبوط، راحت الناس كلها وراحت كل الدنيا. افرض القطر ماشي على طول، ماشي في عيد القطر المقابل جاي، صدموا بعض، هنرجع في المشكلة بتاعت العياد تاني والحاجات دي. القطر لو عدى من هنا ووقع في المصرف إن شاء الله ما فيش ولا واحد هيطلع منه، هيخفى تماما، لأن سيادتك المصرف بينه وبين السكة الحديد اللي هو الجسر المنهار ما فيش أمطار. العمال والأهالي الخوف ملازمهم يوميا من تكرار مأساة العياط، ولكن المسؤولين كعادة المسؤولين ودن من طين ودن من عجين. عشان المزلان يقعد ساعتين، احنا بنناشد المسؤولين ينقذونا من الكارثه اللي احنا فيها دي ويلحقونا، لان القطر هيسبب لنا بلاوي وكوارث كتيره. هيبقى بعد كده ما حدش هيقدر، احنا دلوقتي في ايدينا، انما بعد كده مش عارفين ايه اللي هيحصل. لازم قطر يخبط في قطر، او قطر يموت طفل، او يموت ربة اسره، او يموت رب اسره. يعني هي دي المشكله عند المسؤولين، يعني نخلي القطر يخبط حد ويموته عشان يشوفوا مشكله قريه الضبعيه اللي بقالنا كتير بنناشد فيها، بقالنا 6 اشهر بنناشد فيها. القطر هنا بيجي يقف ساعتين، معطل مصالحنا. شرطة اللي شغلت التاني ده لو هبط هيموت ناس كتير هتموت، القطر هيتقلب، وبنقول للناس بقى لنا 6 اشهر محدش بيسأل عنه. هتحصل بعد كده بعد 6 شهور ولا شهر ولا شهرين ان القطر يتقلب ويتشال وزير ويجي وزير. المشكله احنا ما بنحلش المشكله اساسا. هبوط في الارض وقطر مضطر يمشي معاكس وعمال غلبوا يشتكوا ويستغيثوا. فين المسؤولين في هيئه السكه الحديد؟ هو لازم يحصل كارثه ولازم ارواح الناس تروح حضر؟ هو ده بقى الطبيعي؟ لميس سلامه، 90 دقيقه، قناه المحور. الحمد لله على